لمت على صابر الرباعي في ال interview هذا، قلت انه مقارنة بشيرين وبكاظم ما هوش قاعد يدز، نقولوا احنا بلغتنا العامه، مع اولاد بلاده، ما هوش قاعد يساند في التوانسه. هوني ما تعاودش نفس التصريح. نبدل رايي. علاش؟ علاش؟ على خاطر الظاهر في البرامج تاع المواهب ماهوش هو نفسه اللي معناتها الظاهر حاجة الكواليس. والكواليس حاجة اخرى. واللي نشوفوه احنا ماهوش هو نفسه اللي موجود. انا مشيت وشاركت وشفت وكل، donc وقتها انا كي تشوف تقول علاش، خاطر وقتها صاروا فما فنانين وصلوا سيب باش وصلوا، باش نقول juste كلمتين ونسكروه خاطر ما نحبش ندخل في تفاصيل، اما راهو فما خطوط مرسومه من الاول معناها، وما نعرفش شكون وراها. ينجم يتظلم الفنان فلاني ولا فلاني، احنا نتظلموا. راهو البرامج هذوك مخططه من الاول، شكون باش يمشي هك، شكون باش يمشي هك، شكون باش يخرج وشكون. اما الظاهر لينا احنا هذيك حاجة اخرى. donc وقتها في طنبك اللي انا خرجت من البرنامج ظهر لك انه هو ماشي في بالي انه ماشي في بالي انه الفنان هو اللي وقت اللي لا، فما بخلاف الفنانين OK، فما اطراف اخرى اللي هي تتحكم معناها في شكون باش يقعد وشكون باش يمشي. معناها هوني صابر الرباعي اليوم تعتبروا شجع بعض التوانسة؟ اي ما نعرفش انا، اما نبدل رايي، ما هو اللعبة نبدل رايي وما نبدلش. انا نحبه صابر على الاخر، وكما قلت وما زلت نعاودها، نحبه ومشرفنا ما شاء الله معناتها في العالم العربي الكل. و voilà، انا نحكي على البرنامج، على The Voice وقتها.